السلام عليكم الخوت متتبعين قناة بي ان ماروك. في هذا الفيديو هذا غادي يكون مختلف على الفيديوهات اللي كنحط لكم ديما، وغاد نهضروا على واحد الحاجة اللي دازت عندنا اليوم في مدينة اكادير اللي ساكن فيها انا، اللي هي الزلزال اللي خلعنا كاملين وضرب 6.7 على سلم ريشتر. هذا هو المقياس اللي ضرب. المهم اخوتي، راه الناس هنايا مخلوعين، تقريبا كلشي خارج للزنقه دابا، ما تلقاش شي واحد جالس في دارو. المهم كلشي الناس مخلوعين وخارجين للزنقه كيجريو، راه شي حاجة بزاف. انا شخصيا عشت هاد الزلزال هادي للمرة الثانيه، حيت ضرب عندنا ديك المرة في اكادير، ضرب عندنا واقيلا شي 5 الصباح واقيلا، ولا المهم 5 الصباح وعقلت، ودابا عاوتاني راه عشتو المرة الثانية هادي، راه شي حاجة بزاف. المهم كنسالوا الله سبحانه وتعالى يلطف بينا في هاد النهار هذا، والله يلطف بينا والله يهدينا والله يرجعنا لطريقو. يعني هادشي اللي نقدر نقول لكم اخوتي، بغيت نبارطاجي معكم هاد اللحظات الصعيبه اللي دازت علينا هنايا بزاف، راه شي حاجة بزاف اخوتي. المهم اخوتي هادشي اللي كاين، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. غدا الا بقينا حيين ان شاء الله باذن الله نحط لكم فيديو ديال المنتخب الوطني المغربي ضد نظيرو الليبيري، غيتلعب نيت في مدينتنا مدينة اكادير ان شاء الله. غدا ان شاء الله مورا الماتش غادي نحط لكم ملخص ولا التحركات ديال شي لاعب، المهم اللي بان في الماتش على حسب الماتش كي داير. هادشي هذا الا بقينا حيين كما قلت لكم. المهم الله يلطف بينا والله يردنا لطريقو ان شاء الله باذن الله، وتحياتي للجميع.